وعلى آله وصحبه ومن والاه. صلى الله جل في علاه ونحن في هذه الساعة في اليوم المبارك أن يجعلنا وإياكم مسددين موفقين معانين، وأن يفتح لنا أبواب الخير في الدين والدنيا. من أعظم النعم أن يجلس العبد مع الأخوة له، وخصوصا من طلاب العلم من أهل الفضل. نسأل الله يجعل هذا المجلس في ميزان الحسنات، وأشرف وجود الدكتور ووجود الأخوة الفضلاء. وهذه فرصة يا إخواني، نحن في هذه الحياة فرص عظيمة الله جل وعلا يمن بها علينا، وأنتم طلاب علم، والعلم نعمة، من وفق لطلب العلم فقد وفق إلى خير كثير. عنوان الكلمة تزكية النفوس، وأعظم ما يزكي النفوس الله جل وعلا ذكر في كتابه قال قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. أعظم ما يزكي النفوس أيها الأحبة الكرام الاستقامة على أمر الله جل وعلا، وأعظم ما أمر الله جل وعلا به توحيده. قال الله جل في علاه فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. بل إن الله جل في علاه ما خلقنا في هذه الدنيا إلا من أجل تحقيق لا إله إلا الله، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فأعظم ما يزكي النفوس ويطهرها وينقيها ويجعلها تعيش في سعادة، كما يقول بعض السلف إن في الدنيا جنة من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. إن أعظم ما يحقق هذه التزكية هو أن يحقق العبد توحيد الله جل وعلا. نسأل الله يجعلنا من أهل التوحيد، ممن يحرصون عليه، ممن يدعون إليه. فهنيئا لمن كان داعية إلى توحيد الله جل وعلا، يكون سببا في تعليم إخوانه وتعليم من حوله الأصل من خلقهم في هذه الدنيا ومن وجادهم فيها ومن خلق عباد الله جل وعلا. هذه باب عظيم، وهي دعوة الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فهذا أعظم يا إخواني، أعظم ما يزكي النفوس. فأوصي كل طالب علم أن يزكي نفسه أولا بتوحيد الله جل وعلا، أن يجعل اتجاهه والتجاؤه إلى الله جل وعلا. يقول عليه الصلاة والسلام لابن عباس يا غلام إني أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. ثم قال اعلم أن الأمة هذه الأمة التي حولك والله لو اجتمعت الأمة كلها على أن ينفعوك بأقل شيء ما استطاعوا ما لم يرد الله جل وعلا، ولو اجتمعوا على أن يضروك ما استطاعوا إيصال الخطوة إليك ما لم يأذن الله جل وعلا بذلك. حتى الإنسان يستقر يا إخواني في قلبه أن الذي يأتي له بالخير هو الله، والذي يدفع عنه الشر هو الله، فيتعلق قلبه بالله. وأنتم طلاب علم أحرص الناس بأن تتعلق قلوبهم بالله جل وعلا. والله ما تعلق قلبه بالله جل وعلا إلا وهيأ الله له من أسباب الخير ما لم يتوقع. أنتم اليوم طلاب، وغدا بإذن الله جل وعلا علماء، كل منكم في مكانه، في قريته، في مدينته، في محافظته، في بلدته، وإذا بكم علماء. كم ممن كانوا في هذه الجامعات، الجامعة الإسلامية، جامعة الإمام، هذه الجامعات وغيرها، ثم عادوا إلى بلادهم وإذا بهم علماء، بل منهم الأمن يفتون في بلادهم ويقومون بهذه الدعوة وهذا الخير لما زكت نفوسهم واستقامت على طاعة الله جل وعلا. فهذه إخواني هذا أول ما نزكي به أنفسنا توحيد الله جل وعلا. ما نزكي به الأنفس أن نحرص، وأكرر أن نحرص على أن نطلب العلم من أجل الله جل وعلا. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. تخيل وتصور هذا الفضل من الله جل وعلا. أنت الآن هيئت المكان هيئت وأتيت إلى هذا المكان يسترك، يمكن هناك مجموعة من إخوانك في بلدك يتمنون هذه الفرصة التي أنت فيها. تهيأ لك هذه الفرصة فتأتي لتطلب العلم، فرصة لا تضيع هذه الفرصة. مثلا اغتنم أي مجال يكون سبب في زيادة علمك من خلال الدراسة. لا تجعلها كما يفعل بعض الشباب يأتي كأنه جاء في نزهة، كأنه جاء ليغير جو. لا، إنما أتيت لتتعلم، أتيت لتعود إلى بلدك وقد حملت ما ينفعك وينفعهم. فاغتنم كل لحظة وليكن لك قدوة في العلماء السابقين الأئمة ممن أصبح لهم ذكر إلى هذه الساعة. الإمام البخاري، الإمام مسلم، الترمذي، غيرهم من أئمة الإسلام
ما وصلوا لما وصلوا له، وأصبحنا ما يكاد يمر مجلس من المجالس إلا ويذكروا فيه. قال الإمام البخاري، قال الإمام مسلم، قال ما وصل لها بالنور وبعدم المبالاة، إنما بعد الطريق سبحانه وتعالى بالجد والاجتهاد. كلما اجتهد الإنسان واستعان بالله كلما حقق أعظم مما كان يتوقع في أمور العلم، لأن الله كريم. إذا رأى منك إقبال على طاعته هيأ لك أسباب الفضل، وإذا بك تزداد علما. والعلم يا إخواني أول ما يستفيد المتعلم نفسه، يرفع الجهل عن نفسه. الهدف من العلم أن ترفع الجهل عن نفسك. فإذا رفعت الجهل عن نفسك وعملت بهذا العلم الذي تتعلمه، ليس القضية نتعلم فقط. كم ممن عنده علم كثير لكن علمه وبال عليه. نريد أن نتعلم حتى يكون علمنا لنا. الشيطان يا أخوان الذي يغوينا، نسأل الله لك يا شيطان، عنده علم لكن علمه في غير طاعة. عنده خبرة، عنده تجارب، عنده أشياء لكنها تؤدي به إلى نار جهنم. كم ممن يحمل العلم الكثير لكنه ما صفاه ولا زكاه ولا نقاه ولا طهره، فأصبح العلم بدل أن يرفع في الدرجات في الدنيا وفي الآخرة، وإذا بالعلم يسقط، ونسأل الله السلامة والعافية. وعالم بعلمه لم يعمل تبر من قبل عباد الوهي، نسأل الله السلامة والعافية. فأول شيء ترفع الجهل عن نفسك، ثم تسعى في أن ترفع الجهل عن غيرك. والعلم يعلمك أن تكون على بصيرة. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة. بصيرة في كل شيء، بصيرة في حال من أمامك، بصيرة في الطريقة التي تتعامل بها مع الناس، بصيرة في أخلاقك، في آدابك، في تعاملك. كيف كان النبي عليه الصلاة والسلام يتعامل مع الكفار؟ معهم كفار، نحن قلنا نتعامل مع مسلمين، إخواننا المسلمين يكون جاهل في قضية يحتاج تعلم مثلا وهو مسلم. نحن بحاجة أن نحسن التعامل مع الناس، التعامل مع كفار كانوا يحاربونه ويعادون عليه الصلاة والسلام. مع ذلك كان عليه الصلاة والسلام لم يجدوا مطعم في أخلاقه صلوات ربي وسلامه عليه، ما استطاعوا أن يطعنوا في أخلاقه لأنه كان خلقه القرآن صلى الله عليه وسلم. فلنزكي أنفسنا بهذه الأخلاق الفاضلة وهذه المعاني الجميلة حتى يثمر علمنا، حتى إذا جلسنا نعلم الناس، وإذا أخلاقنا وآدابنا وسماحتنا وتخلقنا بالدين يجعلهم يستجيبون إلينا ويفرحون بما نقول، فيكون لنا أثر كبير في واقع حياتنا. أما إذا كان طالب العلم ما زكى نفسه بالأخلاق الجميلة، أن يكون طالب العلم فيه فظاظة، أن يكون طالب العلم فيه تكبر، أن يكون فيه تعالي، أن يكون فيه احتقار الآخرين، أن يكون فيه هذه المعاني السيئة، فلن ينتفع منه. أما إذا رؤي طالب العلم وهو سمح هش بش، طلعت صحابة ما رأى المسألة لو تبسمت وجهه عليه الصلاة والسلام. تبسم بهذه المعاني يا أخواني تزكو أنفسنا. أن تزكي نفسك بهذه المعاني الفاضلة، أن نزكي أنفسنا يا إخواني بالمحافظة على الصلاة. طالب العلم لا يحرص على الصلاة، لا أتكلم الفرض، هذا أمر مطلوب، هذا الفرض يعاب أن يكون طالب علم ولا يحافظ على صلاته. أن يكون طالب علم إذا سلم الإمام وإذا به الذي يقضي الصلاة، ومن هو أقل منه علم في الصف الأول. هذه مثل من طالب العلم. كيف تسكو نفسك وأنت إذا سلم الإمام وإذا تقضي ركعة وركعتين؟ كيف تريد أن يفتح لك باب العلم؟ الصلاة، اجعل الصلاة احرص عليها، لأنك إذا حسنت صلاتك فتح الله لك أبواب الرزق، ومن أعظم أبواب الرزق باب العلم. فالصلاة يا أولادي ويا إخواني، الصلاة خصوصا طالب العلم، بل لا يكفي من طالب العلم فقط الصلاة. صلاة طالب العلم تختلف عن صلاة غيره. طالب العلم إذا رأيته يصلي وأنت تنظر إليه تتأثر من صلاته وتتعلم من صلاته وتشعر أنك تسكو وأنت تنظر إلى صلاته. أما أنت طالب علم وإذا به لا يكاد يحسن صلاته، هو يعرف معلومات في ذهنه، يعرف أركان الصلاة، شروط الصلاة، واجبات الصلاة، يعرف هذه الأشياء، لكنه لما يأتي يطبقها في واقع الصلاة وإذا بها قد اختلفت. تراه يسرع في صلاته، ينقرها نقرا، تراه يؤخرها، تراه ينام عن صلاة الفجر،
تراه قد يهتم أحيانا بدوامه في الجامعة ولا يهتم بصلاته. كيف يحقق الفلاح والنجاح؟ إذا أردت أن تزكو فاجعل الصلاة بعد توحيد الله من أول أولوياتك، لأن الصلاة إذا صلحت صلح شأنها، وإذا استقام الصلاة استقامت أحوالنا كلها، وإذا زكونا في صلاتنا. وليجعل طالب العلم له حظ من قيام الليل. كان بعض السلف يستعين على طالب العلم بقيام الليل، إذا صعبت عليه مسألة من المسائل انطرح بيد الله جل وعلا وسأل الله جل وعلا أن يعلمه، سالت دمعته وخشع قلبه ورفع يديه مبتهلا إلى الله، وإذا بفتوحات الخير تجري على لسانه، وإذا به يجري عليه الخير والنعم والفضل حينما أنزل حاجته بالله جل وعلا. وأعظم الحاجات أن نوفق إلى طلب العلم الذي يوصل الله سبحانه وتعالى. تزكو أنفسنا أيها الأحبة بأن نكون متحابين فيما بيننا. النبي عليه الصلاة والسلام من أول ما أمر عليه الصلاة والسلام لما هاجر المدينة آخى بين المهاجرين والأنصار. وأنتم أتيتم من بلاد بعيدة، صحيح أنكم قد تحتكون أناس في هذه البلد ومن أخوانكم من الدكاترة من المدرسين من المشرفين من أهل البلد، تجدون خير كثير الحمد لله، لكن أخوك الذي جاء معك ومن بلدك قد يكون بحاجة إليك أكثر من غيرك، يحتاج إلى أن تكون قريب منه. قد تمر عليه آلام وأحزان وأمراض وظروف في بلده، من الذي يشعر به إلا أنت؟ من الذي يهتم به إلا أنت؟ حينما تأخذ بيده. فإذا رأينا منا من تكاسل في طلب العلم وإذا بنا نلتف حوله، فإذا كان أضعفنا في طلب العلم أخذنا على يده وإذا به تقدمنا في طلب العلم، كما كان يفعل بعض السلف لما جاء أحدهم لطلب العلم وكان قد ازدحموا على مجلس هذا العالم وهو جاء من بلد بعيد، فماذا فعلوا؟ أعطوه حصصهم في الجوز عند الشيخ، كل منهم يسمح له، قالوا هذا جاء من بعيد فأذنوا له بأن يتقدم عليه حتى أخذ وقت يكفيه ليتعلم ثم يعود إلى بلده. فإذا وجدت من أخوك غفلة عن بعض المعلومات لا يأتي الشيطان يقول لك لا تعلمه حتى تكون أفضل منه، لا تعلمه حتى تسبقه، لا تعلمه حتى تكون أفضل منه. اعلم أنك إذا دللته على الخير والله لا يزيدك الله جل وعلا من الفضل ما لم تكن تتوقع، وإن بخلت عليه إنما تبخل على نفسك، خصوصا في جانب العلم. العلم يا إخواني الإنفاق من العلم يزيده وينقصه، ليس مثل الإنفاق من المال، وإن كان حتى المال ينمى، الزكاة تنمي، لكن قد ترى في ظهر أنه يضعف أنه يقل، لكن العلم كلما ازددت من الإنفاق منه كلما ازداد وكلما بارك الله جل وعلا لك فيه. ومعاني تزكية النفوس كثيرة في كتاب الله جل وعلا. سنة النبي صلى الله عليه وسلم إنما هي إشارات وإنما هي تنبيهات، ولعل كل واحد منكم يا إخواني يحرص على هذه المعاني. ثم أوصيكم، ثم ذكر الدكتور السفادة طالب العلم الذي لا يقرأ ويستفيد في فنه الذي خصوصا الذي يتخصص فيه، لا يقرأ يتعلم ويسأل، لن تحصل على العلم إلا بكثرة القراءة، ليس القراءة فقط. تقرأ في مشكلة شيء تتصل على الدكتور تسأله، وعلى غيره من الدكاترة تسألهم بالسؤال، كثرة السؤال. الطالب الذي يكون في قاعة الجامعة كثير السؤال هذا سيكون كثير الاستفادة وكثير الفائدة، لكن كثير يسأل الأسئلة التي تنفع. هناك أسئلة ما تنفع، هناك أسئلة إنما هي مجرد معلومات لا تفيد لا تضر ولا تنفع. فإذا سألت فاختر السؤال الذي ينفعك، حتى إذا سألت الشيخ أو المعلم أو الدكتور فإذا به يرى أن الذي سأله هذا يريد العلم فينطلق في إعطائك ما تريده أكثر مما تريد. لأن العالم إذا رأى من طالب العلم حرص على العلم حرص على أن يزيده أكثر مما يريد. فاسأل استفيد، وإن التبس عليك شيء من العلم فكرر. جلس أحدهم عند الإمام الشافعي رحمه الله، فكان الشافعي يكرر عليه المعلومة 40 مرة حتى استحى هذا الطالب من الشيخ الإمام الشافعي، فقال الشافعي والله لو كان العلم يطعم لأطعمتك. فاحرصوا، ما يتعلم الخجول الذي يخجل من السؤال، ما يتعلم. أشكل عليك شيء اسأل من هو أعلم منك من إخوانك،
سمع علمك من الدكاترة، سمع حتى تتعلم. أسأل الله في هذه الساعة أن يرزقنا جميعا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يشرح الصدور، وأن يغفر الذنوب، وأن يستر العيوب. أسأل الله أن يعيدكم إلى بلادكم قد حملتم علما كثيرا وإيمانا وصدقا وإخلاصا، وأن يجعلنا جميعا ممن يزدادون في العلم والإيمان وطاعة الله جل وعلا. أسأل الله أن يجعلنا في هذه الساعة ممن تسقوا أنفسهم بالإقبال على الله بطاعة الله بالصدق مع الله، وأن يجعلنا صادقين فيما نقول وما نفعل. اللهم إنا نعوذ بك أن نزل أو نزل أو نضل أو نضل. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر وفتنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اشرح الصدور واغفر الذنوب واستر العيوب. اللهم اجعل ما قلنا وما سمعناه حجة لنا لا حجة علينا. تم الكلام وربنا المحمود وله المكارم والعلا والجود. ثم الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام ما طار قولي وأورق عود. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. وأعتذر من الفضلاء ما كانت لكن من باب نتعلم منكم. الله يجزاكم خير. الله يعافيك. كنا من الشيخ على كلماته الراقية والمقدسة الهادفة. أسأل الله أن نكون نحن عند حسن ظني، وأؤكد أن الشيخ إن شاء الله بإذن الله كل ما تفضلتم به ونكون نحن إن شاء الله نطبقه في حياتنا العملية. الشيخ بالخلاصة تطرق لنا عدة أشياء، منها هو المحبة فيما بيننا والإيثار في الناحية العلمية وكل ما يفيدنا في حياتنا الجامعية. أسأل الله وأشكركم على كل ما تفضل الشيخ، كأنه كلمات صدرت من صميم قلبه وتطرقت لقلوبنا. وأسأل الله في هذه اللحظات أن يتقبل جهود الشيخ ويجعله في ميزان حسناته. وأشكر وأكرر الشكر في الدكتور شيخ هلال والشيخ أحمد العسيري ضيوفنا الكرام في هذا اليوم، في هذا اللقاء المبارك. عفوا الشيخ علي عسيري. نعم الشيخ علي العسيري الداعية. أيوة كثير العسيري. جزاكم الله خيرا.